متابعين ديال العزاز، كيف قايلين؟ لاباس بخير؟ نتوما مزيانين؟ بخير، اموركم مزيان؟ جبرتيني مع واحد عمثيله، حنا كنسيقوا الدروج. ايوا نتوما عارفين العواشر الابواب، والله يدخل علينا هذا رمضان بالصحة وراحة البال وشرزياق وباش ما تمنيتو يا ربي. سيقنا وخارجين واحد الخريجه هيدا مع العائلة، بحال خريجة خفيفة. ضروري الانسان يسياق ويخمل الدنيا شوية. انتم كتشوفوا كنوريكم مع بعض اللقيطات وصافي. نتمنىكم دائما تكونوا بخير ويدخل عليكم هذا العواشر بالصحة وراحة البال ورمضان مبارك يدخل عليكم باش ما تمنيتو يا ربي. برتونا خرجنا واحد الخريجه عائلية مع عمتي. ايوا واحد شوية الطبيعة كنصوركم مدينة تطوان تبارك الله زوينة، انتم كتشوفوا تبارك الله. جينا اخوتي هنا واحد القهوة هنايا مع شيخ، ولا القهوة الجباله ولا القهوة الناس الشمال، يعني شمالية فيها شي حاجة زوينة. انتم كتشوفوا جبرتينو داخلين ديك الشيء عندهم بلدي شواشي شي حاجة مزيونه، تشوف على باركي كلشي زوين. تبعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. ديكور واعر في هذه القهوة مزيون صراحة. هادي شحال عندهم ديك القفيفات شويشيات، شوف على قفيفات يا عندي شحال مزيونين عندهم في القهوة. نلقى كنقول القهوة د جباله، انتم شحال مزيونه الديكور تاع قليبات شحال زويونين. داكشي عندهم تبارك الله زوينة. هذا واقيلا العكار ولا ديك الشرقي ولا شنو يقولوا له. ايوا قفيفات هادو شفتي كيفاش كيتعلقوا زويونين تا هما، كتهز فيهم مسائل هيدا زويونه. اختي شحال مزيونه تبارك الله زوينة تا. شتي شحال زويونه القفيفه هادي، وعدي كتجي فيها ديك شحال ما زويونين كيكونوا فيهم، زوينين الصراحة. شوف على ديكور عندهم هنايا، شوف سبحان الله كلشي عندهم جبلية المتابعين. داكشي الزبالة الصراحة، الشويشيات، الطابليات، القهوة واعر. هادوم هنا عندهم هنايا داكشي ديال تبارك الله، هي قهوة وبحال مرجان صلا على النبي واعر. كلشي زوين عندهم هنا جبلي واعر واعر تبارك الله، اللهم بارك. شي زوين صلا على النبي. وما عاود شنو اسمه الحسن ولا الاعشاب، ما نعرف الاعشاب. هادو هنا عندهم التمار والكرموس، هي قهوة كياكلوا فيها الناس وكلشي تبارك الله. ديال العسل، العسل تذبح زوين، تمار تبارك الله، كسكسو اللهم بارك. كسكسو سميده. شوف اخوتي شحال مزيون الدنيا، كلشي زوين تبارك الله. هادشي هادشي هذا الزيت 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 كلشي عندهم هنا. دابا هي قهوة جبلية تبارك الله، وفيها الزيت فيها الاعشاب على من المساري تصيبوه هنا تبارك الله. الناس جالسين برا كيتقهواو وكيعملوا الشويشيات شحال زويونين تبارك الله. داكشي جبلي واعر الصراحة، كتقهوى وكتجلس وكلشي. شحال زويونين هادو. راني طالعه للطبقة فوقانيه عندهم داكشي القهوة واعرة الصراحة. انا نصوركم هنا، خرجت مع عمتي وبنتها وابنها. ايوا وبغيت حوايج كلشي هنا تبارك الله، شي حاجة واعرة. القهوة ديال الناس قهوة شمالية كيقولوا لها الاسم ديالها، تسعى نخليكم الاسم ديالها في تطوان تبارك الله، اللهم بارك تبارك الله. نبداكم هنا نصوركم داكشي عندهم بلدي واعر. ها انتم اخوتي داكشي د جباله واعر. ها انتم تحياتي الناس جباله، ها هي الشويشيات والمنديل كلشي هنا. الثمن ديالها هنا عندهم، عندنا التليفون عندهم كلشي هنا. حتى الطواجن عندهم هنا، اللي بغى الطواجن. هادو شنو كيقولوا مقلوشات واقيلا ولا شنو يقولوا بهم. انتم كاين زليفه د الطين. شوفوا شحال زويونين، عاد فيها من الثمن، ما فيهمش الثمن واقيل. شوفوا هادو شحال مزيونين. الله الا عجبني الديكور، وقلت لهم تنصور، قال لي صور صور مع اختي مع راسك. شوف هنا شحال الديكور، شوف شحال مزيون. ها انتم تبارك الله، تطوان زوينة تبارك الله. نشوفوا، شوف الشارع ديالها برا فايجي واعر، كاين الباركي، كاين هادو يا اختي على قفيفات شحال مزيونين. ها انتم تبارك الله، تقدر تمشي بيهم للبحر، تمشي بيهم للسوق تسخر فيهم، زويونين. تمشي بيهم للبحر تسخر بيهم. ها القفيفه اخرى كاينين هادو، انا صراحة عزازين عليا هادو، هادو معاديين. ها شحال الثمن ديالهم كيقولوا، اخرين كبارين ايوا قيله فيهم الثمن. راه نشوفوا فيهم الثمن. هنا كاين تا تشناكل. القفيفه المهم شي حاجة عندهم جبلية 100%، شي حاجة ديك الطبوقه اخوتي اللي كانوا شحال هادي جبلية. نتو تبارك الله اللي بغى يشري شي حاجة ساعات نسقسيو على البلاصة فين وصافي. شحال مزيون هاد الطبيق د الخبز، طبيق د الخبز عائلي قي ثمن 3 ولا 4 الخبزات فيهم. شوف شحال مزيونين والله الا داكشي بلدي واعر كما كيعجب الناس. انا كنصوركم تشوف اخوتي، ها انتم بالثمن ديالهم فيهم كاينين هنايا. المهم داكشي كلشي عندهم بلدي وصافي. هذا من الشويتيات غادي نقدسها شويشيه نشوف كيفاش عاد كلشي عندهم داكشي مطروز بالجباله بالجبليه. تحياتي للجباله. شوف شوف الشاشيه ديالي ما ننساهاش، غنمشي. والعادة شحال مزيونين كيحمقوا والله الا كيحمقوا. شوفوا عين المحل تبارك الله شحال زوين، حمقني تبارك الله اللهم بارك. نصور واحد شوية بلدي. كاين هالنويل هذا البنات، شوفوا كيفاش نو، كاين هالنويل هذا، كاين قفات، كاين طابليات، ها هما طابليات. المهم ها شوف يا اختي شحال هالقفيفات واعرين. شوف شوف هادو دابا الناس الجالية كيجيو كيعجبوهم صراحة، تمشي بها البحر تسخر بها ديها فين ما مشيت. السكان شوف اللهم بارك. فانتم اخوتي كلشي تبارك الله بلدي عندهم هنايا. شويات اخرين منوشين، قشابات المهم كلشي. هذا من الحزامه المتابعين، هادو الحزمات تشوفوا نصوركم هاد الحزمات هادو اللي كانوا كيحزموا بهم. لا لا ماشي حزمات، يعني ديك هادكم اللي كيقواو مع عنقهم واقيله. هادو الكسيوات، هاد الزرين، بيصلات، تا البيصلات فيهم ديك الزواق سبحان الله بلدي، ناس جباله تا غير الفين ديالهم. شوف هادي السبيره سبحان الله، السبيره د الحريره اختي شحال مزيونه تبارك الله اللهم بارك. فيهم النقش جبلي. هذا السوينيات ديالهم كلشي زوين تبارك الله. هادشي هذا ما عرفتوش يا خوتي، بحال مع الصابونه ولا شنو البنات. والله انا بغيت نصوركم في مدينة تطوان، اللي بغى شي حاجة يجي القهوة جبلية ولا القهوة كيقولوا القهوة جبلية. صابونات، هذا ديك الصابون د الحجر ولا شنو يقولوا له، عشنين اعشاب، هادشي كلشي الاعشاب تبارك الله. اللهم بارك، كلشي صلى على النبي. تا شي حاجة واعرة. تبارك الله هاد الناس كيعجبوهم. انتم تبارك الله الرواقات. نعم الصراحة دائما كنجي لتطوان ولكن ما كنشوفش الدنيا زوينة بحال هاد. هنا كاين تا الطبقة الفوقانيه داك كراسة وداك الشيء تبارك الله. ها كريسيات تا هما بلديين، ها كلشي بلدي بارك الله اللهم بارك. صورتكم شوية نهبط عندهم لتحت. ايوا الصراحة كلشي زوين تبارك الله، لا من الكرايم ديال اليدين، ديال الاعشاب، داكشي عندهم طبيعي وواعر. شي نهار غنجي يكون عندي الفلوس. هادشي ديال الاعشاب، ها شفتوا، كلشي ديال الاعشاب. بغيتي تحافظ على البشرة ديالها، هذه كريمة الزيتون، ها هي الزيتون، كريمة اليدين. بغيتي تحافظ على البشرة ديالها كتجي لهنا. اي حاجة ديال الاعشاب طبيعيه. ما عرفتش شنو هذا، شي حاجة الزيت الله اعلم. طاب حالي. شوف اخوتي الصلاة على النبي، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة، اي حاجة فتشت عليها تصيبها هنا. هي هاد الدروج، غير الدروج وديك الشيء، والناس جالسين. كاينه القهوة اللي الناس جالسين كيعملوا ميريندا، كيتغداو، كاين طاقوس، كاين العصير. شو هادو شحال مزيونين. المهم عندهم كلشي جبلي، كلشي الناس. تحياتي الناس جباله، كلشي جبلي. هنا خوتي خرجنا مع عمتي وولده وبنت عمتي، واحد دويره خفيفة. ايوا وجدنا واحد القهوة، هي هذيك القهوة اللي انا كنصوركم فيها زوينة، جهة قهوة وجهه فيها ديك ال supermarché، كلشي زوين تبارك الله، الحلوى والعصير، كلشي الخير موجود. الله يعطيها مصحتهم يا ربي في هاد العواشر. متابعين ديالي، هذا فيديو عندي مسجل نهار قبل رمضان، دابا دخل رمضان. نتمنى يا ربي يعجبكم هذا ال vlog خفيف وظريف مع العائلة ديالي. واش مبروكات، دخل عليكم هذا رمضان بالصحة وراحة البال، باش ما تمنيتو نتوما والعائلة ديالكم وليداتكم واللي عزيز عليكم كامل. وان شاء الله ملي نرجع نشارك معكم الاجواء د رمضان في الدار ديالنا ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم وتهلاو في راسكم. هذا الفيديو جديد ان شاء الله.